استني، ما ضروري نتنفس رطوبة كلها، تشيليهم بكره. يعني شو بتحبي نروح بكره؟ صرت 100 مرة قايلت لك ما تغسلي كل شيء سوا مع بعضه. ضحكتيني على كل شيء، كل اللي عندك 3 كنزات وبنطلونين، كل اواعينا يا دوب يعبوا الغسالة. ايه ابقي اتركي لي بدل. طيب. ساوي لك شاي تشربي معي؟ اي والله بشرب شاي. شو هاد؟ ليش هيك صار لونهم هدول؟ والله ما بعرف، بعتقد من هي. بتعتقدي؟ لا ما في غير هيك لونها. لك لك هلا كنت عم تقولي انه اللي بقيانين عنا كم واعة؟ لك الله يلعن هديك الساعة اللي فكرنا نشتري فيها غسالة، قال بدنا نرتاح قال. لك لك 100 مرة صرت اكلة هوا ومضروبة على قلبي وقايلت لك انه كل وحدة بتغسل لحالها، لك ناقصنا نحن يا ربي ناقصنا. استغفر الله العظيم على هالبلا. شو هاد؟ حاجة تبربري، شو صار خربت الدنيا؟ شو صار؟ ايه طبعا خربت الدنيا. لك بدك تنشريهم كمان من غير شيء، هن شراطيط. حبيبتي روحي انزلي بكره بالبيجاما، حاكم صاروا مثلها. لك ها.